يكونون قريبين من القوة الهاجمه. واضح اخوان؟ ان شاء الله. ها؟ وين؟ لا، قبل ساعة. يا مكان؟ قبل ساعة. قبل ساعة. قبل ساعة. وين؟ شفتهم لابسين قوانينهم. شفتهم بالكاميرا امس لابسين دراسات ملونة. هاي مشكلة. واضح يا اخوان؟ خلوا بالكم وياي. دائما هاي انبهكم عليها. اذا شفتوا همر بهيك السرعة خطر. واضح؟ اذا همر تمشي السرعة زيادة عن اللزوم فاحذر منها دائما. احذر منها دائما. انا الفخ يمشي باقصى سرعة حتى ما حد يوقفه. شوف. واضح اخوان؟ هذا المحور هنا، هاي العقدة الموجودة هنا راح ينصبون قواني واحاديه وينتظرون القفزات الاخرى للقوة الموجودة. واضح؟ تقريبا هذا المحاور هذه. المهمة الاساسية، هذا الهدف الاول. الهدف الثاني السيطرة على هاي المنطقة. هاي المنطقة اكو بيوت، هاي ما راح تصمد البيوت. احنا متوقعين مع القصف الشديد للمدفعيه، مع القصف الشديد للهاونات، هاي ما راح تصمد البيوت. راح يكونون اكو ساتر خلفي ورا البيوت ينتقلون الى. واضح؟ سحب يلا سحب فرقوا. طلع على البزل على البزل على البزل على البزل. ادري غير نسحبهم ذولا ولا يجوا بالسيارة؟ شلون لا غير سيارة تجيهم غير نشيلهم. لا هاونات صاروخين مال هاون شنو؟ ايه ها هاني ورا مال هاون عمي هاني ورا ويا جوا. سيد حميد.